علي الساحر قلنا المفروض. ليش عود؟ دا اقول لك خل ارجع هذني واستشهد. استغفر الله يا ربي. تعال اقول لك، تعال عمي، انت شنو انت؟ قطيتني 500 دينار، ابتليت بيك. مو ابتليت بي، يعني انا اريد ارجع هذني المطار، دا استشهد. ما ترجع، انا اقول لك ما ترجع. تضحك علي انت؟ لا، ما تضحك. قاعد شنو تشتري وترجعها؟ تقول لك اريد ارجعه واشتري شربي. شلون دوخه ويا الجهال. انا اريد ارجعها، ابوي ما يخليني اشتري موطي. بعد ليش اشتريته من البدايه؟ يعني هسه اذا اقضبك واقتلك احد يقول لي ليش؟ ايه، احد يقول لي. من هو؟ ابوي. ابوك؟ ايه. هو ابوك قال لي من يسوى كاعه املصها لذانه. ليش؟ شنو هو؟ لعبة نفسي كلها من وراك. لعبة نفسك من ورايا؟ ايه. ها. ايه. خلاص.